بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا عليم يا حليم هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. يا ظاهر يا باطن هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا عالم يا حاكم هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا ودود يا محمود هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. يا جليل يا جميل هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا مجيب يا رقيب هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين. وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الكافرين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين وارحمني وأنت خير الراحمين واعف عني وأنت خير العافين وارزقني وأنت خير الرازقين وأفضل علي وأنت خير المفضلين وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المؤمنين. يا علي يا عظيم هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا عليم يا حليم هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا حكيم يا قديم هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. يا ظاهر يا باطن هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا عالم يا حاكم هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا ودود يا محمود هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. يا جليل يا جميل هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا وكيل يا كفيل هو الحي القيوم وأتوب إليه. يا مجيب يا رقيب هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو. يا رحمن الدنيا
الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك، فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لي وأنت خير الغافرين، وارحمني وأنت خير الراحمين، واعف عني وأنت خير العافين، وارزقني وأنت خير الرازقين، وأفضل علي وأنت خير المفضلين، وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ولا تخزني يوم القيامة يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون يا ولي المال